ها ابوي. ها ابوي، خيرك؟ ابوي غير رايح للدوام، رايح التحق يا ابوي. توصل بالسلامة ان شاء الله وترجع بالسلامة ان شاء الله. ان شاء الله يا اخو ما محتاج شيء ابوي. يا ابوي رحم الله والديك، كل شيء ما محتاج. دير بالك على في نفسك مال يا ابوي، دير بالك على نفسك، محروس بالله محمد وعلي يا ابوي. الله وياك يا ابوي. يلا ابوي في مال الله. الله وياك يا ابني، الله وياك، مع السلامة. طائرة أمريكية من طراز A-10 وورثوك والمعروفة باسم الخنزير البري بإطلاق النار على أهداف تعود لقوات الحشد الشعبي في الموصل في العراق، حيث استخدمت الطائرة رشاشا متعدد الفوهات من عيار 30 ملم في الغارة التي نفذتها على ارتفاع منخفض جدا في ظل عدم وجود أي دفاعات جوية معادية. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شنو اللي هاي الناس، هذا القصف. تفضل عمي، ماك أحد، تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. شلونك يا عمي؟ الله يحفظك يا عم، الله يحفظك. وين ابني عمك؟ هم قول راح يجيب فاكهة ويجيب شغلات للبيت، عمي والله الثلاجة متروسة. عمي حميد ما راح يجي. ليش عمي ما راح يجي؟ شنو عمي عاقبينه؟ لا يا عمي، حميد هالمرة راح الطريق بعد ما يرجع. إيه ليش عمي؟ شنو سولف له عمي، طاح قلبه بالقاع. عمي حميد راح باخر غارة على المعسكرات، الطيران ضربهم واستشهد هو وزملائه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عمي لا تبكي، ارفع راسك، حميد راح شهيد. لا حول ولا قوة إلا الطريق اللي بدا بيه زملائه راح يكملون بيه، وإن شاء الله الساحة ما راح تفرق إن شاء الله. هذا بقى. يا الولد يا ابني، يا الولد يا ابني، ردتك عون لي لي لي، وتالي بالتابوت جابوك لي يا الولد يا ابني.